قريب يتزوج صح؟ شكون؟ قريب يتزوج. قريب يتزوج قريب. لا لا، اسمح لي، انا دوك صلي عندي، انا دوك قالوا لي، انا قلت لك est-ce que لقيتها؟ ما نجوش. كيف نجيبها لك؟ لا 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 لا، هي قالت لي غير يجي الدبدوب قول لي. مش حاب يتزوج، قلت لها حاب يتزوج. ما نحلبوها كنا منها. ما نحلبوهاش. اصلا ما نحلفهاش، نقول لها برك، نقولها في ودنها اني جاي. ما نحلبوهاش. ايه صح، حبيت نسقسيك، ما فيها والو. ما نجوش. علاه؟ بصح قلت لي حاب يتزوج، لا لا. لقيناها، c'est bon. قالوا لي اكتبي بيلها كل يوم. ما نجوش ما بصح هو يبي بيلها. هو باش يزوج بعد عنده تاعو. ها مراد. ها مراد. ما نجوش. بصح ما فيها والو تاع البلاد، وتاع البلاد كبيره. انا كم تعيب على البايرين وانت تبغي تقعد باير. لا لا، ما يقعدش باير، لا لا لا، قول له نتزوج مع مراد. شاك بايتك ما تزوجش انت. قول له نتزوج مع مراد. هاي هاي يا حبيبي، هاي. ربي يحفظك. يسلمك. نقعد اني قاعد. يقعد انا قاعد، كاش واحد يقعد هو واقف، bien sûr يقعد هو قاعد، ربي يحفظك. بصح علاش؟ على بصح قول لي علاش، كاين سبب، كاين سبب، كاين سبب مذكور. باكو تاع البلاد، واحد تاع البلاد. اه. قال لي فليكسيلها. الله بك الله. قال لي هو انا ما على باليش ما يتزوجش، ما حبش، هو يضل يفليكسي لها ودوك يقول لي ما نتزوجش.